معرفة. هجرة نكيرة. الهجرة معرفة. رسول نكيرة. الرسول معرفة. عمل نكيرة. العمل معرفة. جهاد نكيرة. الجهاد معرفة. سبيل نكيرة. السبيل معرفة. صديق كذب نكيرة. الكذب معرفة. والمذكر والمؤنث. امرأ مذكر. امرأة مؤنث. أمير مذكر. أميرة مؤنث. حي مذكر. حية مؤنث. والد مذكر. والدة مؤنث. صديق مذكر. صديقة مؤنث. والواحد والواحد والتثنية والجمع. عمل واحد. عملان تثنية أعمال جمع. نية واحد. نيتان تثنية نيات جمع. رسول واحد. رسولان تثنية رسل جمع. عمل واحد. عملان تثنية أعمال جمع. وقت واحد. وقتان تثنية أوقات جمع. سبيل واحد. سبيلان تثنية سبل جمع. السلام